شلون تتعامل ويا squad مصفي المدينة وبيده اقوى سلاح حاليا باللعبة. اللي صف المدينة طبعا يلقى MG3، فمن هاي الانواع. ركزوا لي شو شلون سحبتهم، رميت لهم حتى اسحبهم انا الي، مو انا اروح عليهم. طبعا هم اربعة، شلون تفايتهم؟ ركز لي، فلا تنسون ال like والمتابعة وشاهدوا الفيديو للاخير. تحياتي لكم. فهواي من عندكم يشاهدني ما متابعني، ليش ما تتابعني حبيبي؟ تابعني.